السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير مرتاحين. احنا مرتاحين، ان شاء الله تكونوا انتم بخير مرتاحين. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا مرتاحة الحمد لله، mais ماريا شوية مريضه. bon هي déjà من قبل كانت مريضه، وشي هو اليوم زادت ولات fatiguée، mais قالت لي لازم نصور معاك ماما la recette، لازم الكل يسمعوا صوتي حتى وانا مريضه. alors اليوم واش راح نديرو؟ راح نديرو طاجين بطاطا بالصدر تاع الدجاج وجلبانه، fromage و crème liquide. donc واش راح نحتاجو؟ مقادير اي واحد normalement يكونوا عنده في الدار. واش راح نحتاجو؟ بطاطا قصيتها كاريات صغار وقليتها، انا البطاطا تاع الكاطا نحبها محمرة مليح. عندي جلبانه، جلبانه طيبتها مع نص صدر تاع دجاج، طيبتها في الماء، الملح، التوابل، فلفل اكحل وكركم، وحطيت فيها الكرين تاع الفلفل هذا الحار. الناس اللي ما تحبش الحار ما تحطش. وش نحتاجو اخر؟ نحتاجو فروماج تاع تحضير جبني، و fromage portion قصيتو، و fromage râpé باش نغراتينيو به من الفوق، ربع عظمات، نص صدر، وشوية معدنوس. نبداو طريقه التحضير، بسم الله. اول حاجة، لا عندنا كلش طايب، راح نخلطو كلش مع بعض، نحطوا له العظام وندخلوه لل four مده 10 دقائق، juste باش المكونات هذوك يتجانسوا مع بعضهم، la sauce تدخل فيهم والعظام والبيض يشيح. bon ما نخليوهش، ما نحبوش شايح ياسر، c'est pour ça نحطوا الصوص اللي طيبنا فيها الدجاج والجلبانه. حطينا البطاطا، راح نزيد عليها الجلبانه هذيك بها بالصوص باش يجينا الكغاطان يجينا طري ومبلول، ما يجيناش شايح، parce que généralement ما نحبوش الكغاطان يجي شايح في رمضان. peut-être ساير الايام نحط نديروه شايح. وقتاه نديرو شايح؟ كي نعود راح نقدمو مع sauce blanche ولا l'essentiel. mais دركا ماذا بيا نحطو فيه الصوص باه ما يجيناش شايح. نحركو شوية البطاطا مع الجلبانه. voilà voilà، هاي الصوص هكا مليح. نزيدو عليهم نص صدر تاع الدجاج كيف كيف طايب. donc المكونات تاع اليوم كاملة طايبه، juste راح نحطها في ال four باش تتحمر وخلاص. هكا نحركوهم مليح. انا نخدم وماريا تنتف توكل، هكذا تفطر ودنا المغرب عندها، c'est bon. نزيدو ال fromage portion ونزيدو الفروماج تحضير جبني. voilà هكا نخلطوهم كل مليح، نزيدو عليهم العظام. هاي كسري ماما العظام. صحيتي très bien. حطي زيدي الاخرى. صحيتي voilà، صحيتي ماما، très bien. نخلطوا دركا المكونات كاملة مع بعضهم ونحطوهم في ال plat ونحطوا لهم fromage râpé من الفوق، ندخلوهم يتحمروا. bon نسيت ما حطيت شوية معدنوس، حط شوية برك معدنوس parce que الاخرى رايحة نديكوري بها من بعد كي طيب. voilà بعد ما دهنت ال plat بالزبده حطيت فيه الكغاطا تاعنا. شوفوا كيفاش، شوفوا les couleurs كيفاش، واو ما شاء الله. الراحة بنينه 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 ماريا، الراحة بنينه خلاه بنينه. هاي صحيتي. حطي ماما ال fromage râpé. voilà نحطو دركا ال fromage râpé من الفوق وندخلوها لل four على 180 درجه مده 10 حتى 12 دقيقة. voilà voilà ما بين حطيت انا الفرماج. ندخلوه دركا لل four. ماما دوك تدخلوا لل four وتاكلوا بالصحة، صحة فطوركم. قبل ما ندخلو لل four نسيت ما حطيتش la crème liquide، donc راح نزيدها شوية من الفوق برك هكا، c'est juste هكا برك فوق ال fromage râpé. parce que هي نسيت يا ماما، كنت غنفكرك بالك حتى انا نسيت. معليش حتي، parce que هي اللي راح تخفف خير وخير. donc نحطها كيما هكا ونزيد نحركها هكا شوية. Comme ça هكا باش تدخل و c'est bon، وندخلوها لل four. Voilà، هكا دخلت في المكونات كل. Voilà، هاو طاب ال gratin. Voilà voilà. شوفوا كيفاش جا، شوفوا كيفاش جا طري، ماهوش شايح، ماشو شايح. شوفوا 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 كي قصيتو كيفاه، شوفوا كيفاه شخشخ بالفرماج. C'est bon، رايح يدا ونفطرو. تهمني حتى انت شبعي ماميتي. Voilà، نتمنى انكم تجربوه، وانا ما بقى لي غير نقول لكم صحة بعد الفطور. صحة بعد الفطور.